معها حق البنت، ايش بك؟ مبكري؟ شلون فهمتي ايش عم بحكي؟ ايش بك حتى لغتنا هيك؟ ايش بعرفني يا زلمه؟ جدي خرب لي عرسي المره الماضيه، عم بحكيك من قدام صورته هلا. اسمع، بكره العرس، ها؟ كل شوي تيجي تنزلوني من على الكرسي مشان اجي ارقص. نانا لا نانا، ابوس ايدك لا. بس تراب جدك ما نشف. شايف. هي سوالفي اذا بخليك تتجوز من هي اسمه تبعيت جدك بخليك تتجوز. نانا نانا، ابوس ايدك نانا، ابوس هي تبعيت جدي، ابوسها بس لا تموتي نانا، ابوس ايدك. وصية جدك قبل ما تتجوز بيوم لازم نموت. ما تطلع عليك. تشوف الناس، تطلع تشوف الشعب. الو، العرس راي التغى راي تموت لانتي. الله يرحمك حماتي. إلى رحمة الله تعالى المرحومة مرض المرحوم. الله لا يوفقك يا نانا انت وجدي، الله لا يوفقكم. بس عمو، ايش بدك؟ عارف انه انا عندي مسكلاتة حاطط لها زينة وحاط لها على الدواليب هدول حباسات طالعوا صوت تشك تشك تشك. بتعرف انه عمو دفعوا لي بالمسكلاتة 50 ورقة وما بعتها؟ ها؟ ايه كويس. بيع بيع معلش. عمو بتعرف انه انا وصغير شو قد كنت اكل اندومي؟ حتى بالعلامة كنت احط الظرف البهارات كله، الفليفلة كنت احطها كلها وتمي ما كان يصير له شيء. بدي اسالك، انت بتاكل سردين شيء؟ الزيت تبعه كتير زنخ كويس، ها؟ سمك، حيوانات بحرية، بتاكل شيء انت؟ لا عمو، سردين ما باكل، انا ما بحب السمك طاول. روحي، شو انت مطول؟ ها؟ عمو بتعرف انه بالحارة ما حدا بيحسن لي مصارعة الايدين؟ قوم عم بصح لك، حدا سمعت صوته انا. لا ما سمعت صوته، ما بصح لي. ابوك لو خري ما كان احسن له؟ ها عمو؟ عمو بتعرف امبارح كنا بالعرض صارت قتالة؟ مين ومين تقاتلوا؟ ولاد الحارة عمو. ها؟ ولاد الحارة؟ الاشياء هي حدا؟ واحد انه بتعرف Check the mic and make sure it sound right, boys.